بسم الله الرحمن الرحيم. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين وقالوا الحمد لله. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى وفتحت أبوابها حتى إذا جاءوا
وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وترى يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم وقيل बेस थोड़ी कम कर दे। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। وترى يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله وترى الملائكة حافين
وقيل الحمد لله رب العالمين. وقيل ما شاء الله. وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله. ما شاء الله. ما شاء الله. وقيل الحمد لله رب العالمين. وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحليم الغافر. أحسنت يا شيخ. غافر الذنب ما شاء الله. بارك الله. وقابل التوب. ما شاء الله. ما شاء الله. بارك الله. الله كبير. غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب. ما شاء الله. شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو. لا إله إلا هو إليه المصير.
بسم الله الرحمن الرحيم الله ما شاء الله ما شاء الله حميد تنزيل الكتاب من الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب طول لا إله إلا هو ما شاء الله ما شاء الله بارك الله بارك الله لا